مرحبا بكم في صفحة وسيم الفلاك. اليوم باش ننصحكم الواحد زمني من أبن ما يبيع الفريكاسي معناها في تونس العاصمة. حانوت قديم ياسر، عنده أكثر من 50 سنة، مختص في الفريكاسي وفي البلبلوني وكل شيء. اليوم نحن في نهج الدباغين باش نمشيو ناكلو من عنده أبن فريكاسي تنجم تاكلها في تونس العاصمة، في بالحق معناها بنة زمنية، فهمتني؟ donc مرحبا بكم، تبعوني كما العادة، ما تنساوش تعملوا j'aime على الانستغرام، على تيك توك، على اليوتيوب، وعلى صفحتنا على الفيسبوك صفحة وسيم الفلاك. واليوم هنا ماشيين باش نذوقوا أبن فريكاسي تنجم تاكلها في تونس العاصمة. هذا نهج الدباغي، نهج الدباغي كما تعرفوا معروف معناها يبيع في القماشات وكل شيء. وهذا محل فريكاسي جا مليان ما شاء الله. غادي يطيبوا في الفريكاسي. كعبة الفريكاسي دينار، دي بالبالوني ب 1200، الفطور الحلو ب 1200، والفريكاسي بدينار. جيب حدايا، كنا قرابي لهنا. والله هبطت. خويا تعطيني زوز فريكاسي. يا حمودي بلا زوز باش عز. نخليكم يا جماعة في أمان الله. خلينا نقطة فيها من فيما بالكدا. كما العادة ما تنساوش تتابعونا في صفحتنا على التيك توك، على الانستغرام، على اليوتيوب، على صفحتنا على الفيسبوك صفحة وسيم الفلاك. تابعونا، مرحبا بكم.